كم كنت غريبا في أعراس المدينة، قرب بيت في مدينة وقرميد وزينة. قصيدة عرس المدينة من ديوان متن أكبر للشاعر اللبناني يحيى القوزي، هو كتاب مستقل نشره عبر موقع لولو للنشر المستقل أو الطباعة عند الطلب. سأترك لكم رابط الديوان في صندوق الوصف لشرائه ودعم الشاعر، وأشكره لأنه قام بإرسال هذا الديوان لي. سأقرأ عليكم قصيدة عرس المدينة. عرس المدينة. كم كنت غريبا في أعراس المدينة، قرب بيت في مدينة وقرميد وزينة، وقلب ليس بعاشق وذكريات حزينة. حين بدأوا بالتهافت ازدادت الأصوات حتى خلت أني في جريمة. هنا تقتل الكراهية وهنا الأيادي كريمة، لكن سأبقى وحيدا غريبا في أعراس المدينة. للحجر صديقتي صوتا في سكينة، والعروس تكئ رأسها على كتف زوجها حين زفوا الرحيل وبكوا دموع فرح أليمة. وأنا بعيدا أقف قرب قلوب أمينة، وما زلت غريبا وحيدا في هزيمة، وأنا في عرس في المدينة. الكتاب في صندوق الوصف لشرائه ودعم هذا الكاتب الشاب. باي.